صلى عليك الله يا نور الهدى، ما دارت الأفلاك والأجرام. صلى عليك الله يا خير الورى، ما مرت الساعات والأيام. صلى عليك الله يا نور الهدى، ما دامت الأفلاك والأجرام. صلى عليك الله يا خير الورى، ما مرت الساعات والأيام. صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أمة الإسلام، هل غضبة للحق تعلي راية التوحيد؟ سيري على نهج الرسول وهديه، وبه إلى عز الحياة فعودي. يا أمة الإسلام، هل غضبة للحق تعلي راية التوحيد؟ سيري على نهج الرسول وهديه، وبه إلى عز الحياة فعودي. سيري على درب الرسول وجددي عهد الوفاء له بكل صعيد، وامضي بنور الحق لا تترددي، ودع الخمول لمترف رعديد. يا أمة الإسلام، هل غضبة للحق تولي راية التوحيد؟ سيري على نهج الرسول وهديه، وبه إلى عز الحياة فعودي. وامضي بنور الحق لا تترددي، ودع الخمول لمترف رديد. ودعي دعاة الشر في أحقادهم من كل أحمق فاسق عبيد. عودي لحبل الله فيه تمسكي، قرآنه هاد لكل جهودي. يا أمة الإسلام، هل غضبة للحق تولي راية التوحيد؟ سيري على نهج الرسول وهديه، وبه إلى عز الحياة فعودي. عجبا لهم لم يدركوا أفضاله، عميت بصائرهم بليل جحودي. جهلوا مكارمه الحسان وفضله، في نشر أنوار وكسر قيود. جهلوا عطاياه الكثار، وإنهم ضلوا ومن عداه غير رشيد. يا أمة الإسلام، هل غضبة للحق تولي راية التوحيد؟ سيري على نهج الرسول وهديه، وبه إلى عز الحياة فعودي. هيهات هيهات ما هانت رسالتك التي أحيت موات الفكر بعد جمودي. قدمت للأجيال أعظم دعوة تسمو وتدعو للهدى المنشود، وحملت للإنسان نور هداية تمضي به لغد أغر مجيدي. وكرامة الإنسان تعلي شأنها، تنأى به عن واقع مكدود. فداك نفسي
حبيبي يا رسول.